عامكم بكل خير وسلام احبائي، رمضان كريم عليكم وعلينا. اليوم اكلتنا السمك المقلي بعد تمليحه وتقطيع السمك، ان شاء الله راح نراويكم الخطوات التالية. احبائي بعد ما حطينا بهارات وراح نحط كمية من الطحين والملح، وان شاء الله راح نراويكم الخطوات. راح نخلي هاي الطاوة إلى أن تحمى، نخلي بيها دهن إن شاء الله ونقليها السمك. اليوم فطورنا السمك المقلي. عصرة من الليمون، بها الليمون همينة يصير لذيذ جدا. باقي بعد ما حمى الزيت راح نخلي السمك. حمى الزيت بعد ما قلنا لكم اليوم فطورنا السمك المقلي، هاي بعد ما تبلناها بالبهارات والملح ورشة طحين قليناها. إن شاء الله حضراتكم الخطوات. صحة وسلامة. الطبق من عندها ونشوف على نقلبها على الجهة الثانية إلى أن تستوي. طبق على أول شيء دهنه يطفر على الطباخ ولا على ملابسه، ثاني شيء على تستوي، فراح نرجعها بعدها شوي. طبق نقلبها على الجهة الثانية. نتركه وقت إلى أن نطبق. حبايبنا استوت. حبايبنا حسب الحاجة راح نرش سماق وسهامكم العافية.